السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. حياكم الله وأسعدكم بكل خير. اليوم سوف أتحدث عن موضوع مهم جدا جدا في هذه الأيام، وكثير من الأخوة يسألني عن هذا الأمر. ما هو علاج السعال؟ ما هو علاج السعال؟ أولا نحضر قطعة من الفجل، هي فجلة، نقوم بحفر هذه الفجلة مقدار معلقة ونضع بها سكر نبات، ونضع بها حبتين أو 3 سكر نبات، نضعها بكأس بهذا الشكل ونتركها من المساء حتى الصباح. في الصباح نقوم بشرب الماء الموجود بالكأس. هذا علاج رائع جدا وممتاز لهذا الأمر. وصفة ثاني عنا بذر الكتان، نقوم بتحميص معلقتين أو 3 من بذر الكتان، ونضع سكر نبات مطحون عليهم، ونأكل كل يوم 3 معالق من هذا المخلوط. فهي وصفة ممتازة جدا لموضوع السعال والالتهابات الصدرية. من السوائل كذلك عندنا مغلي بذر الفجل، نقوم بغلي معلقة كبيرة من بذر الفجل ونضيف عليها نصف ليموني ونشربها على الريق وقبل النوم. هذه وصفات مجربة وإن شاء الله تفيدكم بهذا الموضوع. حياكم الله وشكرا لكم.